لحظة تاريخية بكل المقاييس. أعلنت وفاة إليزابيث، الملكة التي جلست 70 عاما على عرش بريطانيا، والمرأة الحديدية التي أدارت شؤون المملكة المتحدة لبريطانيا العظمى وأيرلندا الشمالية وعوالمها وأقاليمها الأخرى، والأم الحازمة المحبوبة التي تقود إحدى أكبر الأسر في العالم شأنا، والزوجة التي كانت نعم الصديقة والسند لزوجها. ماتت إليزابيث في 8 سبتمبر عام 2022. أعلن قصر باكنغهام البريطاني وفاة إليزابيث الثانية عن عمر يناهز 96 عاما، بعد أن جلست على عرش بريطانيا 70 عاما كاملة. وكان تقرير بريطاني تحت عنوان عملية جسر لندن نشر عام 2021 كان قد شرح تفاصيل بروتوكولات القصر الملكي البريطاني في حال وفاة الملكة، حيث تحدث التقرير عن الساعات والأيام الأولى التي تلي وفاة الملك، شارحا الخطط التي تم وضعها ودراستها بعناية، وذلك منذ الستينيات. وذكرت وثائق عملية جسر لندن تفاصيل الخطط الأمنية الموضوعة لهذا الظرف، والتي تشمل كل تحرك بعد وفاة الملكة بداية من إعلان الوفاة. واللافت أن الوثائق المنشورة قبل عام من وفاة الملكة ركزت على سرعة تنصيب الأمير تشارلز ملكا على بريطانيا، وهو ما تم تطبيقه بالفعل، حيث تزامن إعلان خبر الوفاة مباشرة مع إعلان تنصيب تشارلز ملكا بريطانيا جديدا. وبحسب التقارير فإن الملكة لن تدفن فورا، بل على الأغلب ستستمر التحضيرات للجنازة 10 أيام، إذ سيتم نقل جثمان الملكة من قلعة بالمورال إلى لندن بالقطار الملكي في عملية تعرف باسم يونيكورن، وهناك احتمال ضعيف لنقلها بالطائرة، وستكون في استقبالها رئيسة الوزراء وكبار الوزراء. كما ستجري تجربة لموكب الدفن تتم بين قصري باكنغهام وستمنستر. أما الموكب الفعلي فسيكون في اليوم الخامس من الوفاة، إذ ستستلقي الملكة بعدها في قصر ستمنستر، حيث سيبقى جثمانها ل3 أيام تنفيذا لعملية تعرف باسم عملية الريشة. أما الجنازة الرسمية فستعلن خطتها العائلة المالكة، ومن المفروض أن تكون بعد 10 أيام، تبدأ بالوقوف دقيقتي صمت في كنيسة ويستمنستر أبي. بعدها تنطلق المواكب من لندن وويندسور إلى كنيسة سان جورج. أما مكان مواراة جثمانها الأخير فسيكون في كنيسة الملك جورج السادس التذكارية، حيث يحظر على الكاميرات الدخول هناك. جمعت قادة العالم على حزن واحد. في موقف لافت أبدى قادة العالم العربي والغربي جميعا حزنهم على الملكة الراحلة، وقد كان الرئيس الأمريكي جو بايدن من السباقين إلى نعيها قائلا: كانت أكثر من ملكة، لقد جسدت حقبة. كذلك لم يتأخر الرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب في التعبير عن حزنه لوفاة إليزابيث التي وصفها بالعظيمة، متسائلا: من يمكن أن يفعل أعظم مما فعلت؟ لم ترتكب أي خطأ. ولم يتوانى الرئيس الروسي فلاديمير بوتين عن التعزية بالملكة التي وصفها بأنها استحقت حب واحترام رعاياها والجميع. أما الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون فقد نعاها على تويتر قائلا: ملكة طيبة القلب تركت انطباعا دائما في بلدها. أيضا عبر ملك بلجيكا فيليب وزوجته الملكة ماتيلد عن حزنهم البالغ لخبر الوفاة، واصفين إياها بأنها ملكة استثنائية طبعت التاريخ بعمق. وتوالت التعازي والتغريدات على الحسابات الرسمية والشخصية لرؤساء وقادة وملوك وملكات وشخصيات مرموقة لتقديم التعازي بالملكة التي بدت وفاتها وكأنها جاءت لتجمع قلوب الجميع على حزن واحد، في وقت تعيش فيه أوروبا والعالم أزمات وصراعات سياسية شتى. في صباح يوم الخميس 8 سبتمبر عام 2022 أعلن قصر باكنغهام تدهور صحة الملكة إليزابيث، التي كان آخر ظهور لها في مراسم تنصيب رئيسة الوزراء البريطانية الجديدة ليز تراس، وكان ذلك قبل يومين من وفاتها.
والتي ظهرت خلال المراسم كعادتها واقفة قوية مبتسمة. ولم يتوقع البريطانيون أن هذه اللقطات ستكون الأخيرة التي يرون فيها ملكتهم المحبوبة، وأن إليزابيث المرأة الحديدية كانت تعيش آخر يومين في حياتها، إذ توفيت في قلعة بالمورال، المكان الأقرب لقلبها والذي يتضمن ذكريات طفولتها مع عائلتها، والذي ستخبركم ستيف فيديوغراف تفاصيل مثيرة عنها في وثائقي قادم قريبا. فلا تنسوا الاشتراك في قناتنا وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد منا.